اذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتحية طيبة لجميع السيدات والسادة المتابعين الاوفياء اللي كيتابعونا في كل مكان. الاخوان، نحاولوا اننا نربطوا الاتصال بكم من هنا من السوق الاسبوعي السبت بنسوده، وغادي نحاول انني نقربكم من الاثمنه ديال بيبي. الاخوان، فايتنا صورنا فيديو مع الاخ الصحراوي وشحال ديال الناس سولونا على المحل ديالو. اليوم جينا باش نوثقوا لكم بالصوت والصورة الاخ فين عنده المحل، واش عنده شي محل ولا كيبيع في الاسواق. المهم، في هذا الفيديو غادي نحاول انني نقربكم من كل كبيرة وصغيره. الاخوان، المهم الاخوان، خليكم معنا باش تشوفوا الاجواء وتشوفوا الاثمنه هنا فين واصله. الاخوان، تبارك الله الصحراوي. الله يبارك فيك. تحياتي لك، امور مزيانه؟ الحمد لله. الحبيب، راس السلعه، راس السوق. الحمد لله، الخير الله موجود. قول لي خاي صحراوي. اسيدي. شحال ديال الناس في الفيديو السابق اللي درنا كيسولوا على المحل، يعني شنو تقدر تقول لهم؟ وحاليا حنا كنديروا الاسواق الاسبوعيه. المحل ان شاء الله باذن الله ناوي نديروا شي محل في المسيره، غير هو بالنسبة للشخص اللي غادي يجلس فيه ويقابلونا مازال ما لقيناش. يعني ما عندكمش الناس الكافيين اللي غادي يقابلوا؟ ما هذاك الشيء اللي كاين. الناس ودابا صحراوي خويا، الناس اللي كيبغيوكم وكيقولوا كيشكروكم، شنو تقدر تقول لهم؟ هو اللي كيحبونا حتى حنا كنحبوهم وكنبغيوهم، والله يرحمهم شحال ديال الوالدين. الناس اللي علقوا عليك، قال لك داك السيد اللي عمر سلعه شحال تقدينا. الله يعمر بينا وبينهم اخويا، هذا الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. ولا خاي صحراوي، البيبي هذا واش ديالكم؟ يعني كنتوما ولا كتشريو ولا كيفاش؟ خويا، البيبي كنشريو. قربنا من ال domaine شوية ديالكم. البيبي كنشريو عند الناس المربين ديالو، كيتواجدوا في النواحي ديال الدار البيضاء، بير جديد، بني احمد، النواحي ديال فيني. يعني هذا البيبي هذا راه كنضربوا عليه تماره وكنضربوا عليه الطريق بحال باش كيوصل هنا للمستهلك. ولكن طبيعة الحال ما تقدروش تتعاملوا مع اي واحد، يعني الا ما كاينش ال qualité راكم ممكن لا. تتعاملوا. حنا كنتعاملوا مع شركة شادين معاها من شحال هذه، كنتصرفوا معاها يعني على دور السنه. الابره سيدي 50 درهم. كيلو. مرحبا. المليح انت اخويا على اللحم باقي كيتحرك، ها هو طري كيفركل. لا، دير كيلو، دير كيلو. مرحبا سيدي. السلعة كتديها طرية في عين المكان، اللحم bio طري. ما يقبلونش هاد. كاين شي. هاكا سيدي، الله يخلف وجه البركة. السرية اللي معاك حضر من الله المرضي، ما نزيدش عليك. يعني كتدي حويجه طريه، السلعة قدامك طريه. لا، كيلو 120 غرام، 140 راه 740، الله يهنيك. انت العبرة ديالو. ياك اسيدي، قبول الله سبحانه وتعالى، اش بيصحوا، الله يهديك ايوا. الصحراوي، بالنسبة للاثمنه فين واصله ديال الهبره؟ اليوم اخي وصل الهبره كنبيعوها ب 50 درهم. واش الثمن طاح شوية ولا زاد؟ الثمن يعني الاثمنه ما مستقراش، مرة السوق يعني طالع، مرة هابط. وديال الطياب عادي؟ ديال الطياب راه مازال ب 33 درهم، 660 ريال. 160 ريال. الله يسخر اخي الصحراوي، الله يجزيك، تبارك الله عليك، تحيه.